لكن انا عايز اقول للناس اللي هي بتتطاول على الازهر، في برضو بيت شعر كده جميل جدا، يعني عشان نلطف على اللي هم غيورين على الازهر. يا ناطح الجبل الاشم بقرنه، رفقا بقرنك لا رفقا على الجبل. دي كلمة بقى بنقولها للمتطولين اللي هم بينطحوا الجبل الاشم ده. انا اوعوا تفتكروا ان احنا زعلانين ان الازهر اصيب بشيء، او لا ابدا، ده احنا ده عزيز جميل، انما احنا بنقول لك كده عشان خايفين على القرن بتاعك. يا قرن، يا من تنطح الجبل، انت تنطح الجبل، فانا بقول لك يا ناطح الجبل الاشم بقرنه رفقا بقرنك لا رفقا على الجبل. الازهر